أميا، وابن البدود تعلم الإنجيل، وفجر فينبوع البيان محمدا، فمحى الضلال وفسر التنزيل. حاجة صغيرة جدا من ذكريات ثورة الثمانين. يا قبلة القلب بعد الرعد والريح، يا قبلة القلب بعد المر والشيح، صب المحبة كي تحيا تفاريحي، لعلي أقابل في صحراءك نبع يضاعف الثقة في صدري وتسليحي، يعانق الشعر أبياتا من الغزل، ويقتل الصبح أنوار المصابيح، فترسل الشمس أضواء من الأمل، ويسعف الحب أوجاع المجاريح. كنا غضاب بلون الدم أعيننا، يا ثورة الحق هل تفلى التواشيح، عدنا أسود يصون المجد أوجهنا، أعزة على بساط المجد كالريح، النيل يجري في أشعارنا طربا، ويرقص اللب فرحا بالمفاتيح. هقول قصيدة بعنوان في القدس، هي ردا على رسالة جاءت من الأستاذ الدكتور لطفي الياسيني الملقب بأمير المجاهدين وليس مصر. غني يا بحور الشعر موجك قافية، غني يا بحور الشعر موجك قافية، إن عاندتها السحب تشرق عالية، طوفان نبض الشوق سار بمهجتي، كي لا أسير على النيران طواعية. غني يا بحور الشعر موجك قافية، إن عاندتها السحب تشرق عالية، طوفان نبض الشوق سار بمهجتي، كي لا أسير على النيران طواعية. يا شعر تكتبنا الحقيقة دائما، لنظل آل الحرف آل شفافية، فبأي وجه قد أقول لقارئي قدسيتي حق وقدسي باكية، قدسي التي في الأسر تسكن جرحها بفؤادي الباكي وتصبر راسية، تمشي إلى المجد العفيفة درة يصطف موكبها وتقبل ماضية. يا قدس تعرفك البطولة جيدا، مع القبة الصفراء تقف منادية، في القدس يتحد الكفاح مسلحا، في المتحف العلوي يحمي الطاغية. تبت يد الصهيون يد فتنة، نسجت خيوط الموت بعض زبانية، عزي وعز العرب أول قبلة، والقلب بعد الجرح يدعو شافية. غني معي في القدس إن غناءنا ثورى لمسجدنا وبدر آتية،
وفي هذه الأبيات صرخة عاشق في وجه طاغية وريح عاتية، هي التي في الصمت تسأل نفسها هل عم نسياني وروحي غامية؟ يا غربة الأحباب كيف تحكمت في بيت مقدسنا كلاب عاوية، زلزال هز الأرض حين تساءلت من ذا يجيب على الدماء الحانية؟ من غرة الأزمان جرحك نازف في عين أمتنا وتنظر راضية، ما طوعت نحو الصليب يمينها ولا يحيط بها الهلال شفافية. صلي معي في الموت إن حياتنا سكرى بغربتنا وقدسي دانية.